السلام عليكم. يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم فلوج جديد جميل إن شاء الله. حنكون ناخدكم جولة في مزرعة من مزارع القاعد بمنطقة حائل، المملكة العربية السعودية. فيلا بينا. زي ما شايفين دي المنطقة بصورة عامة منطقة القاعد. هنا بتحفها أشجار في كل المزارع، وكل المزارع بيكون محفوفة طبعا بالأشجار العملاقة دي، لأن بتكون مصدات للهواء و... وبتكون فيها منظر جمالي صراحة جميل جدا جدا يعني. دي طبعا بيوت الناس بتستكين فيها في الإجازات. زي ما شايفين دي مزرعة بتاعت أسماك، ما شاء الله تبارك الله، حاجة جميلة جدا جدا. فده جزء من المزارع المختلطة في البلد يعني يعني بيكون هنا المزرعة مختلطة فيها إنتاج حيواني، وبيكون فيها إنتاج زراعي، وبيكون فيها محاصيل بتاعت فاكهة، الحاجات دي كلها يعني. زي ما شايفين هنا في بس أو قطة. الري هنا طبعا مياه بتاعت آبار، وزي ما شايفين هنا الحوض ده طبعا بيكون إعادة بتاعت تدوير للموية يعني، كل فترة والتانية بيدور الموية. لو لاحظتوا الشارع فيه سفلتة، والمزارع كلها هنا منظمة تنظيم ما شاء الله تبارك الله. وشفتوا الحياة الأشكال الصوامع دي خزانات بتاعت موية، خزانة مياه ممتازة جدا جدا، طبعا بتشيل كميات كبيرة جدا جدا. دي نموذج من نماذج المزارع المختلطة. لو ملاحظين في بط و... وشجر بتاع تمر أو شجر نخيل. الشجرة دي يمكن يكون عمرها أكتر من 30 سنة وكده يعني، ما شاء الله تبارك الله. بيكون طبعا إنتاجها غزير. هنا شجر اليوسفي، وما شاء الله تبارك الله إنتاج جميل جدا جدا، فاكهة مستساغة لدى الكل. من الحاجات الجميلة الأسماك اللي بتكون في الأحواض دي بتدي شكل بتاع زينة. وغير كده بيكون بتتغذى على أغذية فريش وكده. زي ملاحظين هنا برضو في جلسات، الأسر مثلا بتيجي تجلس مع المنظر الجميل جدا جدا، والموية والسمك وكده، بدي منظر جميل جدا، وأكيد طبعا راحة نفسية وكده. الحياة الجميلة في المزارع دي مقسمة تقسيم ممتاز جدا جدا. لو ملاحظين هنا مثلا أشجار اليوسفي بيكون بطريقة ممتازة، وعشان كده مدي إنتاج بجد ممتاز يعني. والسمات أغلب سمات هنا عضوي أو هو كله عضوي. هنا أشجار النخيل مزين المكان ومدي المكان يعني نقدر نقول ظل ظليل وفاكهة مثمرة في موسمه طبعا.
فسبحان الله الناس لما تشوف المزارع وتشوف الراحة النفسية والساتسفاكشن والمتعة دي، الواحد يتذكر عظمة الله سبحانه وتعالى وقدرته في انه خلق المخلوقات دي كلها لراحتك انت يا انسان. فوجب علينا انه نعبد الله سبحانه وتعالى، وجب علينا اننا نقدر نعمه. هنا طبعا اشجار النخيل بتحفها تحت دي اشجار العنب دي. هنا العنب طبعا هو نبات متسلق، فبيكون موجود كده وبموسمه. طبعا حاليا ما موسم عشان كده. هنا دي شجرة برتقال ما شاء الله تبارك الله، جميلة جدا جدا. زي ما قلت لكم اغلب المزرعة فيها فواكه وحمضيات وكده، وده نوع من انواع الحمضيات بيسموه هنا في السعودية الترنك. فحاجة جميلة جدا جدا. في اللحظات زي كده الواحد زي ما قلت لكم المفروض يستشعر عظمة ربنا سبحانه وتعالى، لأنه كل الحاجات دي جات من موية، كله من موية. فحاجة عظيمة جدا جدا، وربنا يسهل لنا إنه نقدر نشكر نعمته علينا. وزي ما قلت لكم المزرعة مختلطة، ودي بصل وجرجير. الحاجة الجميلة في المزرعة دي بالذات فيها البيوت المحمية دي. البيوت المحمية دي هي عبارة عن بيوت بيكون فيها نباتات ما في موسمها، بيهيئوا لها في البيوت المحمية دي جو معين وإضاءة معينة بتخليها تنتج إنتاج ممتاز جدا جدا. زي ما شايفين جوا الكوسة. هنا البامية برضو ما شاء الله إنتاج ممتاز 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 ممتاز. الثمرة كبيرة وبنتج دائما، يعني ما شاء الله تبارك الله. زي ما قلت لكم دي خزانات بتاعت موية بتشيل كميات كبيرة جدا جدا من الموية، بتكفي المزرعة كلها يمكن. لاحظوا معي هنا اليوسفي واصل للأرض تحت، يعني حاجة جميلة جدا جدا. وهنا عادي ممكن الواحد يقطف على متناول اليد، يعني حاجة جميلة برضو. زي ما قلنا المزرعة عبارة عن مختلطة. فهنا بنشوف انه في اغنام وكده اشكال وانواع. ان شاء الله هنعمل قريب فيديو عن الاغنام وكده ان شاء الله يعجبكم. ان شاء الله يكون استفدتوا من الفيديو وقدرنا نقدم لكم معلومة عن المزارع المختلطة في عروس الشمال حايل. ما تنسونا باللايك، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لنا سبسكرايب في القناة. وجزاكم الله ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.